اسرار دافنشي ريزولف الجزء الاول. هذه مكتبه كامله من الساوند افكتس مجاني بالكامل في دافنشي ريزولف، ما تحتاج كل مره تنزل مقطع وتستخدمه، مجرد انك تسحب الصوت من اللايبراري او المكتبه وتحطه في التايم لاين وتستخدمه على طول. لكن قبل كل شيء احفظ المقطع علشان ترجع له بعدين، وانشره حق ربعك علشان تعم الفائده. كل اللي عليك انك تدخل على ساوند لايبراري، تضغط هنا على كلمه داونلود، راح يحولك على موقع دافنشي تنزل من خلاله المكتبه. بعد ما تنزل المكتبه تثبتها على جهازك بهذه الطريقه، عقبها ترد مره ثانيه على دافنشي وتبحث هني عن اي ساوند افكت تبي. لايك فولو لفيديوهات اكثر.